السلام عليكم إخواني أخواتي. إن شاء الله اليوم غادي نشوفوا درس جديد من دروس الإليستراتور، ومن خلال هذا الدرس غادي نحاولوا نشرحوا واجهة ديال البرنامج ديال إليستراتور، سادي غادي نشوفوا الانترفاس دو لوجيسيال ديليستراتور. وهذا اللوجيسيال اللي انا خدام عليه دابا سي CC 2019. دونك اول ما تنفتحوا اللوجيسيال ديال إليستراتور تيفتح لينا هذه الواجهه هذه، وهنايا تعطيني دو بوطون. لو بروميير بوطون سي بور اوفرير ان فيشيي اللي كاين في قلب لي دوسي ديالنا، وهادو هما لي فيشيي لي بلو ريسون اللي عاد خدمت بهم في الاول. داكوغ، دونك هادو هما لي دوسي اللي عاد خدمت بهم ديرنييرمون. دونك بالنسبه للناس اللي عاد انستالاو اللوجيسيال بور لا بروميير فوا ما غاديش يلقاو هاد لي فيشي ريسون. دونك حنايا بالنسبه لي ميزور هما ديجا عندي هنايا دي فالور هنايا باش ندخل بهم دي بوطون. هنايا كنت غندخل واحد الفورما A4 ولا اون كارت بوستال، ولا كنت ندير لو طرافاي سور لو ويب ولا ايفون، ولا هنايا HDV. داكوغ، او بيان تندير اون تاي بيرسوناليزي سولون لو بيزوان ديال لو كليون ديالنا. داكوغ، حنا نمشيو نديرو نوفو دوكيمون كريي. فوالا، ملي تنكليكي على كريي تيفتح ليا هاد لا بواط دو ديالوغ، وهنا تيبين ليا لي زيليمون اللي غادي نخدم عليهم. داكوغ، هنايا غادي نمشيو نفتحو لا بارتي ديال امبريسيون. دونك حنا تنخدمو على لامبريسيون، غنخدمو غنكليكيو على امبريسيون، وهنايا تيعطيني دي ميزور بري ديفيني. باغ اكزومبل هنايا لا طاي ديال لتر، هنايا فورما A4 ليغال تابلويد، دونك A3 B4 B5. باغ اكزومبل حنايا غنمشيو نديرو باغ اكزومبل افيش ولا فلاير. هنايا تعطيني هاد لا بارتي، هاد لا فاس اللي من عندي من هاد لو كوتي هذا، تعطيني باش ندير لو تيتر ديال لو فيشي ديالي. غنقولو حنا باغ اكزومبل غادي نخدمو افيش، نديرو افيش. وهنايا لونيتي دايما دو بريفيرابل نخدمو اون سنتيمتر. وهنايا تعطيني لا لارجور اللي هي 21.5 على 27.9. دونك هنايا غادي سي فورما يعني بيرسوناليزي، مي حنايا جو بريفير ناخدو فورما A4. كون جو كليك على فورما A4 تعطيني لو فالور اكزاكت ديال الفورما A4 ديالي هنايا. دونك نخليو لو نون ديال لو طرافاي ديالنا افيش اون سنتيمتر، وهنايا تعطيني 21 سنتيمتر سور لا لارجور et 29.7 sur la hauteur. وهنا عندي لو شوا ديال لورينتاسيون، واش بغيت نخدم بها فورما بورتري ولا فورما بيزاج. دونك بيزاج تعطيني لي فالور ديال لا لارجور 29.7 على 21 سنتيمتر. دونك ولا كليكيت على بورتري تي انفيرسي لي فالور لارجور هوتور. داكوغ، دونك حنا غنخليوها بيزاج باغ اكزومبل. وهنايا ندير لو فون بيردو. لو فون بيردو دائما تنحاولوا نديرو باش الا كانت شي ايماج ولا شي rectangle en couleur et on doit le dépasser vers le fond perdu comme ça باش في لو مومون ديال لو ديكوباج ما يخرج ليناش هذاك لو بلون في الجناب ديال الفلاير ديالنا. داكوغ، هنايا كليكو على اوبسيون افونسي. دونك عندي هنايا لي مود كولوريمتريك، كاين عندي RVB و CMGN. بويسكو لو طرافاي ديالنا يكون ديسيني لامبريسيون تنخدمو افيك لو مود CMGN، ولا كان يمشي لافيشاج في لو سيت ويب تنخدموه avec le mode RVB, le rouge, le vert et le bleu. وهنايا c'est le cyan, magenta, le jaune et le noir. بالنسبة لا résolution ou bien effet de pixelisation، هنايا تنخدموها pour l'impression avec 300 pixels par pouce، ولا كان pour affichage في le site web في l'internet تنخدموها avec la résolution 72 pixels par pouce. D'accord, donc نخليوها في 300. هنايا لي زيليمون ديال هادو تنخليهم باغ ديفو بيكسل. وهنايا نكليكيو على كريي باش يفتح ليا لو نوفو دوكيمون. الوغ ملي تنفتحو لو نوفو دوكيمون غادي نمشي نغينيسياليزي هاد ليسباس دو طرافاي، باسكو عندي هاد لا كاز اللي عندي هنايا ولا هاد لو بوطون تيعطيني لي ديفيرون تيب ديسباس دو طرافاي. الا كنتي غادي تفتحو اللوجيسيال بور لا بروميير فوا غادي يعطيلك لي زانديسبونسابل. نديرو غينيسياليزي لي زانديسبونسابل. دونك وتيعطيني ليسباس ديالي بحال هاد الشكل هذا.
مي هنايا لي باليت كلهم ما مفتوحينش عندي في ليسباس دو ترافاي ديالي. دونك انا دو بريفيرابل تنصحكم انكم تخدموا في لي زانديسبونسابل كلاسيك، بويسكو الا كنتو عاد ديبيتون وغادي تفتحوا لوجيسيال بور لا بروميير فوا، خصني نخدم بلي زانديسبونسابل كلاسيك. دونك تيعطيني هاد ليسباس نديرو رينيسياليزي لي زانديسبونسابل كلاسيك، مي تنكليكي على رينيسياليزي سادير تيعاود يفتحوا ليا من جديد انوفو بالشكل كيف هو يتلونسا بور لا بروميير فوا. دونك هنايا عندي بيبليوتيك وعندي لي بروبريتي ديال شاك اوبجي ولا الانترفاس ديال اللوجيسيال. دونك هادي غنسدها بحال هكذا، حيت ملي تنكليك على هاد دو بوتي بوطون اولا لي دو بوتيت فلاش بحال هكذا تيسد ليا لا باليت، وهادي غادي نمشي نفتحها بحال الشكل هكذا كوم سا، بويسكو غنخدم باللوجيسيال بور لا بروميير فوا خصني نشوف لو كونتوني دو شاك باليت. داكوغ، عندي باليت سيمبول، باليت فورم، باليت نيونسيي، هنا باليت كولور، غيد كولور اللي تنخلي بهم تنخدمو بهم بزاف تنخليهم مفتوحين. باغ اكزومبل هنايا سي لو كونتور، باليت ديغرادي اي باليت ترونسبارونس. هنايا باليت اسبي و ستيل جرافيك، وعندي باليت كالك و باليت هنايا اكسبلوراسيون ديال لوجيسيال، وعندي بلان دو ترافاي. داكوغ، غنمشيو نخليو ليسباس دو ترافاي مفتوح كيف ما دابيتود تيكون اللي هو على هذا الشكل هذا. دونك كيف تتعرفوا بان كاين بليزيور اسباس دو ترافاي سيلون لو بوزوان ديالنا. كاين ان اسباس دو ترافاي ميزون فورم، لا كليكيت عليه غيتبدل ليا ليسباس دو ترافاي. لاحظوا معايا لو شونجمون اللي تيتم تعطينا هنايا دوطر تروك و دوطر باليت جداد. الا مشيت كليكيت على بانتور، بانتور يعطيني لا باليت ديالي ويعطيني لي باليت فورم كولور اي لي كالك، اي هنايا لي زيليمون اللي غنحتاجهم في لو مومون ديال لا بانتور ديالي. الا كنت غادي نخدم في التيبوغرافي شي حاجه عندها علاقه مع لو تكست، لاحظوا معايا يعطيني باليت كاركتير، الباراغراف، وهنا يعطيني لي زيليمون اللي خاصين بليسباس دو ترافاي ديالي. لا بغيت افيشي لا غري او بيان لا ريغل او بيان لي دامي دو ترونسبارونس. وهذه سي لا بار دي زوتي، هاد لا بارتي اون ابل بار دي زوتي. دونك نرجعو ليسباس دو ترافاي ديالنا نورمالمون اللي هو لي زانديسبونسابل، ونديرو رينيسياليزي لي زانديسبونسابل كلاسيك، ونسد هذا ونفتح هاد لي باليت لي ديفرون تيب دو باليت. دونك ناخدو لي نون كومبلي دو شاك باليت عندي هنايا. دونك هاد لا بار تتسمى لا بار دي زوتي، وهاد اللي عندي هنايا هاد لا بار سي لا بار دي منو. دونك لي منو اللي عندي هنايا ملي تنحتاجهم راه تنكليكي على، بحال دابا تنكون تنخدم في لو تكست غنكليك على لو تكست، ملي تنكون نخدم على لي زوبجي تنكليك على اوبجي تعطيني لي زيليمون اللي عندهم علاقه لي زوبجي. اديسيون فيها كوبيي كولي، داكوغ، وهنا فيشي سي انجستري ولا اوفرير ان فيشي ولا نوفو دوكيمون. يمكن لي نكليك على نوفو دوكيمون ديريكتومون عندي هنايا وتعطيني نوفو دوكيمون، نكليك عليها حتى دابا نيت تو دو سويت. فوالا لو نوفو دوكيمون ندير امبرسيون، وندير هاد المره فورما A3 اون سنتيمتر، وندير لو نون ديال لو فيشي ديالي سي افيش باغ اكزومبل، داكوغ، وندير اون سنتيمتر، ونديرو هاد المره بورتري. لو فون بيردو لاحظتو كاين لو شيناج عندي هنايا اكتيف، تيأكتيفي ليا لو فون بيردو. لو مينيموم سي 0.3 اي سولون لو بوزوان ديال لامبريمور يقدر يطلب منك 0.5 سنتيمتر في لو فون بيردو. دونك غنخليوها في 0.3 سي لو مينيموم. Les options avancées pour l'impression c'est MGN et pour la résolution c'est 300 pixels par pouce et je valide. Je clique sur créer. تفتح ليا هاد لا بواط دو ديالوغ. دونك لا لاحظتو معايا تفتحوا لي هنايا دو زونغلي. لونغلي لو بروميي اونغلي هو اللي فتحت فيه هاد لافيش فورما بيزاج، وهنايا ان دوزيام فيشي اون افيش فورما A3 بورتري. داكوغ، دونك نكملو على ليسباس دو ترافاي ديالنا. هنا قلنا سي لا بار دو منو، وهنايا سي لا بار دو كونترول. وهاد لا بار دو كونترول عندها علاقة عندها اون ليزون مع لي زوتي شوازي. دونك شاك اوتي شوازي تيعطيني لي زوبسيون ديالو او بيان لي كونترول ديالو. باغ اكزومبل كليكيت على لوتي تكست، ملي تنكليك على لوتي تكست كون جو كليك تيافيشي ليا كاع لي زيليمون اللي عندهم علاقة مع لوتي تكست. لا كولور ديال لو تكست، لو كونتور، لا كولور ديال لو كونتور ديال لو تكست،
وتعطيني باليت كاركتير باش نحط لا بوليس اللي بغيت et l'opacité ainsi de suite. La flèche noire pour sélectionner l'objet on supprimer avec le bouton supprimer le clavier. Par exemple خديت la plume ولاحظوا معايا في la barre de contrôle ou bien la barre des options il va changer selon l'outil choisi. نكليك على هذه je clique وتتشونج عندي هنايا ou bien la barre de contrôle. Par exemple فتحت le fichier ديالي وما لقيتش la barre de contrôle affichée تنمشي لهنايا ها هي بار دو كونترول مي تنديكوشيها راه غتمشي ما تبقاش تفتح عندي هنايا دونك غنديرو فينيتر بار دو كونترول. لا ميم شوز بالنسبه لا بار دي زوتي ها هي عندي هنايا بار دي زوتي ها هي افونسي دو باز ولا نوفيل ولا جيري لي بار دي زوتي داكور. دونك نخليوها عندي هنايا ونسيليكسيوني هاد لوبجي ديالي افيك لا فليش نوار باش نديبلاسي لي زوبجي ديالي ونسوبريميهم. D'accord. Alors, le cadre, ou le plan, les blanc, c'est le plan de travail. D'accord. C'est le plan de travail, la barre des menus et la barre des outils. C'est la barre de contrôle. On a les palettes. On les appelle les palettes flottantes. Il y a une palette Agda, une autre palette Agda, une autre palette Agda. Si par exemple, un arcélite من الخدمة يمكن لي نسدهم كوم يمكن لي نردهم لبلايصتهم هكذا داكوغ نردهم نعاود نرد حتى هادي حداهم. مي سي باغ اكزومبل انا خدمت وساليت وسديتهم وبغيت نفتحهم عاوتاني من جديد راهما كاينين في لا بار دي منو فينيتر ها هي باليت نيونسي باغ اكزومبل الا كليكيت عليها ها هو تيعاود يردها لي في لوندغوا فين كانت دونك خصني نعاود نردها ديريكتومون عاوتاني لهاد لوندغوا انا ما نمحنش راسي او لا كوم سا باش نكون فاسيل في لو طرافاي ديالي غنمشي ندير رينيسياليزي لي زانديسبونسابل كلاسيك ويعاود يفتحهم ليا من جديد انوفو. هاهما كاع لي باليت عندي هنايا ولا حتى جيت دوطخ باليت انوفو تيمكن ليا باغ اكزومبل باليت كاركتير فين نلقاها في لوتي تكست ولاكورسي ديالها سي كونترول تي ملي تنكليك عليها تيفتح لي هاد لا باليت. الوغ هاد لا باليت تنخدم بها بزاف باغ اكزومبل غادي نمشي لاحظوا معايا تعطيني واحد لو تري بلو باش نكولي لا باليت ديالي في هاد لوندغوا ها يعطيني لا باليت تنكليك على هاد لي دو بوتي تريونغل هكذا باش يجمع ليا لا باليت وما تبقاش واخده ليا من ليسباس ديال لو بلان دو طرافاي ديالي. يمكن ليا اوسي نصغر هاد لا بارتي لا بغيت نخدم بهم تنكليك عليهم بحال هكذا ونخدم بهم من نسالي هاد لي دو فلاش باش نسد هاد لي باليت ديالي ما يبقاوش مفتوحين عندي في لو بلان دو طرافاي ديالي. الوغ باغ اكزومبل انا عندي واحد لا باليت تنخدم بها بزاف اللي هي باليت بات فاندر هادي لو راكورسي ديالها سي كونترول شيفت اف 9 غنكليك عليها وهاد لا باليت حتى هي تنبغيها تبقى عندي في الواجهه غنخليها مفتوحه مي غادي نكوليها في هاد لوندغوا. لاحظوا معايا دائما ملي تنبغي نكولي واحد المجموعه ديال لي باليت تنحاول نغليسي فيغ لي بار بحال هكذا وتعطيني هاد لا لين بلو باش نكوليها وانا بغيت نكوليها في هاد لوندغوا تنحاول ندخلها في هاد الكوتي هذا لا بغيت نخدم بهم سي لا باليت ترانسفورماسيون باليت انيلمون و باليت بات فاندر داكوغ. باغ اكزومبل انايا هاد ليسباس دو طرافاي عجبني وبغيت نسجلو عندي يبقى مسجل عندي دائما فيما ندخل نخدم نفتح هذاك ليسباس دو طرافاي سبيسيفيك ديالي انايا غنجي لهنايا وغنكليكي باغ اكزومبل نوفيل اسباس دو طرافاي ونعطيه واحد لو نون غندير سعيد برو باغ اكزومبل اي جو فاليد يعني هاد ليسباس دو طرافاي سجلته بالاسم ديالي ونبقى نخدم به. باغ اكزومبل انا ساليت بعض الخدمات جيت وسديت هادي عاود سديت هادي باليت كاركتير حتى هي كذلك سديتها وسديت هادو باغ اكزومبل هكذا. الوغ مابقاش عندي الوغ اوليو باش نعاود نمشي نبدا نقلب عليهم ونفتحهم من لا بار دو منو فينيتر دونك تنمشي نكليكي هنايا وتندير رينيسياليزي سعيد برو تعاود يرد لي باليت ديالي كلهم عندي هنايا. سي باغ اكزومبل شي واحد خدم في البيسي ديالي ومشى دخل ان اوتر اسباس دو طرافاي اللي هو باغ اكزومبل لي زانديسبونسابل دونك سد ليا كاع لي باليت ديالي انايا تلقى لو نون ديالي مكتوب عندي هنايا مسجل تنكليكي عليه يعاود يفتح لي لي باليت انوفو. دونك هذا فيما يخص الانترفاس ديال
لوجيسيال ديال إلوستراتور، وشفنا لي ديفيرون تيب ديال ليسباس دو ترافاي اللي كاينين عندنا هنايا، وكيفاش سجلنا واحد نوفيل اسباس دو ترافاي ودرنا له لو نون ديالنا وخلينا واحتفظنا به عندنا. داكوغ. دونك وبالنسبه لا باغ دي زوتي كيف عرفناهم هي عندي هنايا. شاك اوتي تنكليكي عليه تيعطيني لا باغ دو كونترول ديالو ولا لا باغ دي زوبسيون، وعندي هنا لا باغ دو منو وهاد لي باليت. ولي باليت كيف قلنا لا بغيتهم تلقاهم في لا باغ دو منو فينيتر. هما كلهم عندي مسجلين هنايا، وكاع اللي هما تيبانو مكوشين هنايا هما اللي مفتوحين حاليا عندي في ليسباس دو ترافاي ديالي. وهذا كيف قلنا هو لو بلان دو ترافاي. وهذا لو كادر اون روج هو اللي تيتسمى لو فون بيردو، بحيث انني ملي تندير واحد لو ريكتونغل ديالنا بحال هكذا وعطيت واحد لا كولوراسيون في لو فون، خصني ضروري ومؤكد انني نخرج هذا حتى لو فون بيردو، باش كومسا هذاك لامبريمور ملي يبغي يقطع هاد لافيش ديالنا ولا يديكوبيها خصو يديكوبيها من لو تري نوار، ولا كان هاد لو بلو ما يبقاش يبان ليه لو بلو هنايا. باغ كونطخ الا كنت غادي نخليها هكذا وكان لو ديكوباج يسو بو يبقى ليا شويه ديال لو بلون باين في الجناب في لو مومون ديال لو ديكوباج. دونك دو بريفيرابل انني نديرها حتى لو فون بيردو. وهذا تيتسمى لو فون بيردو سادير فا ايتر ديكوبي وغادي يتلاح ما نبقاوش نحتاجوه. داكوغ. دونك تنتمنى ان هاد الواجهه ديال البرنامج ديال إلوستراتور اللي انا شرحتها بطريقه سهله وبسيطه، وتنتمنى انكم تكونوا باغمي لي زابوني ديالي وتكليكيو على لايك، ولا كان شي كومونتير خليوه ليا في صندوق الوصف، وبارطاجيو هذا الفيديو. رانا درتو وسجلته بطريقه سهله باللغه العربيه بشويه الفرنسي بشويه ديال الدارجه، باش كونسا الدرس ديالي يكون مفهوم عند الجميع ان شاء الله. دونك تبارك الله عليكم. بقى ليا ان نقول لكم الى الدرس القادم ان شاء الله.